السلام عليكم. غبت عنكم شوية، وعكة صحية بسيطة، يعني أحبال صوتية بقى وصوت رايح وروحة وحاجات زي كده. بالمناسبة بقى محتاجين نعرف حاجة مهمة جدا في الساوندز. الناس اللي مهتمة بالفونكس، فوناتكس، برونسيشن، نطق الانجليش بشكل عام لازم يكون صحيح 100%. بنحاول ان احنا نشوف شعرة الفرق ما بين النطق لبعض الكلمات، زي مثلا خدوا بالكم ان كلمة tough اللي هي معناها hard مثلا، tough هي مش نفس كلمة كف. الكحة هي كف، نفس sound not hot كف. لكن tough زي مصر هي صوت الأ مختلف. كذلك done مش هي gone. done هي صوت الأ فعلا، done زي must، لكن gone زي كف، زي not، زي hot. gone يبقى ناخد بالنا كويس جدا. tough is not cuff and done is not gone. فالفرق البسيط ده هيخلينا ما نقعش في فخ ان احنا نحط كلمات في انها من نفس الفاميليز او من نفس الساوند وهي مش من نفسها ولا حاجة. حتى لو تشابه الحروف، ممكن تتشابه الحروف وممكن تتشابه النطق، بس مش بنفس الساوند. وطالما مش نفس الساوند يبقى مختلف تماما. شكرا لكم، دعواتكم ليا بالشفاء بقى. السلام عليكم ورحمة الله.